السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير كيما ديما. كي عاملين؟ لاباس عليكم؟ كي عاملين مع البروده؟ دخلت عندكم شي بروده ولا مازال؟ المهم نستحملوا البروده ونستحملوا الحراره. المهم الحمد لله على كل حال. نتمنى ربي سبحانه وتعالى غير يحيد علينا هذا الوباء. هذا هو الاهم والاهم واللي كنتمناوه يا ربي الحبيب، الله يرفع علينا هذا الشيء هذا يا ربي. المهم كما كتشوفوا اليوم ديتكم معايا واحد الدورة او جولة خفيفة من واحد المول فيه جميع المحلات الملابس ولا اي حاجة القشوع او شي حاجة الاطفال. المهم جا كبير بزاف. المهم اللي ساكنين من جهة برشلونة راه كيعرفوا دياغونا مار، عفوا دياغونا مار. المهم بحال اللي قلت لكم فيه راه فيه الحوينتات منظره وانتينا طالعه الماركات كاملين د الحوايج اللي معروفين هنايا موجودين. وفيه بريمارك حتى هو فحال البريمارك كان عندهم من تحت هي بلانطا الاولانيه، من بعد غيروه وطلعوه للفوق مره. بالحق واخا قالوا يكبروا تقريبا بحال ماشي زعما شي كبير شي تغيرات. المهم كما قلت لكم بغيت غير نضرب واحد الدوره هيدا ونشوف شنو كاين الجديد، شنو دخلوا الشتوى شنو دخلوا الخريف. مع الخريف دابا باقي دابا تدخل البرد القاصح دابا. المهم اول محل اللي دخلت له هي كيابي. تقريبا ماشي كل شيء سريته كامل، غير اللي كان خصني نمشي له صورت لكم. المهم لقطات وصفت نتوما تشاركوا تشوفوا معايا الملابس اللي خرجوا دابا بالنسبه للشتاء. كما كتشوفوا فما مشيتي كتجبر الكل. المهم الحمد لله زعما كاينه الوقايه. شنو نتمنى ربي سبحانه وتعالى يرفع علينا هذا الشيء هذا وصافي. كما قلت لكم اول المحل اللي دخلت له هو كيابي. كان فيه ملابس الاطفال في الداخله في الاول، وكاينه حتى من حتى الناس كبار. المهم فيه كل شيء، الرجال الولاد الصغار فيه كل شيء، راه معروف كيابي. كاين الحويجات مزيونين وثمن مناسب حتى هما. كما كتشوفوا هادو كانوا باقين شويه عاملين في الدخله ديال الباب الحوايج غير كميسيتات كميم طوال البنيتات هادو. وكاينه واحد الجهه كانوا عملوا داكشي غير الصيف بقاو نقصوا فيه واحد 50%. كاين الحويجات السخانه د البرد خرجوهم حتى هما مزيونين. ومهم كما قلت لكم غادي تسراو معايا وانتم بدكم تشوفوا شنو كاينه الجهه اللي دخل الجديد هاد الشتا هذا. واخا ماشي شي حاجه دخلت جديده، جاوني تقريبا عاديين الحوايج تقريبا بحال عام الاول، ماشي شي حاجه. كما كتعرفوا بان هاد العام هذا داز صعيب وقاصح على اي واحد عليها. راه الناس ما خدموش وما هاد كلشي بليها كنجبروا تقريبا موديل بحال عام الاول، ما كاينش شي تغيرات ولا شي حاجه جديده. مهم الحمد لله على كل حال بحال اللي كنقولوا اللهم هيدا ولا والو. مهم غادي نخليكم معايا في الفيديو، مطولش عليكم، خليكم نتوما بدكم تشوفوا. يلا نتلاقاو في الاخر الفيديو.
رجعت معكم دابا حاليا. المهم كما كتشوفوا هادو هما المحلات اللي كنت درت فيهم انا. كاينه محلات اخرين المهم ما سمحليش الوقت باش نصور، وهذه كما كتعرفوا خصك تشوف خصك تسخر. وهذه المهم اللي قدرت عليه صورت معكم وشاركت معكم بعض الملابس. المهم كاينه شي حاجه مزيونه صراحه الله، وكاينه على حسب كل واحد والذوق ديالو. كما كتشوفوا صافي ملي سالينا طلعت الوليدات من فوقي كيلعبوا. هذه تما عندهم واحد الدراسه من فوقي معروفه، راه كاين معروفه بزاف. تما واحد الباركي كيلعبوا فيها الدراسه هذه مزيانه القناة. مهم نتمنى لكم يكون عجبكم الفيديو اليوم. مهم ما تنساوش تعملوا لي اشتراك باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش تعملوا لايك والدعم ديالكم راه كيزيد يقويني كما قلت لكم مره اخرى وكنقولها ونعاودو نقولها. مهم شكرا بزاف لكم ونخليكم على خير. دابا غادي نمشيو فحالنا ان شاء الله. يلا تهلاو لي فراسكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.